ما كاينش المزاح. شوف راه ماشي ضروري حتى يكون عندك الفلوس عاد غادي تبان زوين، كما كيقولوا شي وحدين، كيقولوا الفلوس هما اللي تيبدلوا ولا الفلوس هما اللي تيزينوا بنادم. لا، راه حاجة بسيطة وغادي تبان زوين. بحال هاد l'ensemble هذا، اللهم بارك. انتما ضربوا لي على design، على finition، على الخدمة ديال l'XP، حاجة مزيانه. ها انتما هذا الا بغيت تشريه في الذهب، هذا غادي تشريه ب1.5 مليون، هي القليلة واحد 15,000 درهم ولا 13,000 درهم غادي تاخدي هذا ديال الذهب. وممكن شي تاخديه انت بهذاك الثمن، وغادي تجي وحده غادي تاخدو 140 ولا 150 درهم ولا 160 درهم، وغادي تجلس حداك وغادي تباني بحالك بحالها. اش فهمتوا كيفاش؟ الحمد لله كلشي كاين دابا. ها انتم بحال هذا دابا، والثمن ديالو غادي نقول لكم في الاخر ديال الفيديو. ثمن زوين هذا ديال l'XP، شي حاجة qualité. طوانك ها هما، خاتم، bracelet، السلسلة ديال l'XP، حاجة مزيانه. l'XP راه معروفة، حاجة مزيانه. هانتوما اللي بغات شي حاجة صيفط لنا في هذا الواتساب هذا، وقناة الواتساب غادي تلقاو في اول تعليق، فيها موديلات وبالثمن ديالهم. وما تنساوش شي التعليق وال like باش ديما يوصلكم الجديد وشجعونا. حياكم الله. انتم اللهم بارك، ضربوا لي على finition، على الخدمة، انيق انيق. هذا دابا كاين اللي كيقول لك لا الفلوس كيبدلوا بنادم، اللي عنده الفلوس كيبان زوين. راه ماشي الفلوس اللي كيبدلوا بنادم، فلوس الواحد تيتهلا في راسو. فاش كتهلا في راسك راه ممكن ليك واخا ما يكونش عندك بزاف وغادي تهلا في راسك. بحال هذا دابا مثلا راه كاين الموديل ديالو في الذهب، هذا كاين الموديل ديالو في الذهب. الا بغيت تشريه غادي تشريه بواحد تقريبا واحد دابا في هذا الوقت هادي غادي تشريه بواحد 3 الملايين تقريبا ولا 2 المليون هكا بحال هذا. ولكن الا جيتي عندنا غادي تاخديه بالثمن زوين وغادي تلبسيه بحالك بحال هذيك اللي دايرة الذهب. الواحد غير تهلا في راسو، الواحد غير يمشي للحمام ويلبس مزيان، كلشي كاين. الامكانيات دابا الحمد لله كاين دابا كل حاجة فيها الرخيص والغلا. مثلا انا هذا نشريه ب3 الملايين ديال الذهب ونديرو، كاين اللي غادي تشريه ب150 درهم ولا 140 درهم وغادي تجي تجلس حداك غادي تباني بحالك بحالها بحال هذيك. شكون اللي غادي يفرق لك هذا بين هذا وبين الذهب؟ راه ما تفرقيش. الا حطيناهم بجوج دابا ما تفرقيش بيناتهم. هانتوما كاينين دابا العيالات مثلا كتكون عندها طوانك ديال الذهب، كتجلي ليها شي طانكه كتجي تاخذها من عندنا هنايا وكدير هذيك ديال الذهب وهذيك ديال ال plaqué or وكيبانوا بحال بحال. هانتوما اللهم بارك. وهذا كيبقى لكم ب140 درهم، 140 درهم غادي تاخدي هاد l'ensemble هذا ديال l'XP، شي حاجة qualité، شي حاجة مزيانه. وإلا بغيتي شي حاجة صيفط لنا في هاد الواتساب هذا، وقناة الواتساب غادي تلقاو في اول تعليق، فيها موديلات بالثمن ديالهم، ومرحبا بكم عندنا.